يا الله، إمتى أنا هيك بدي أطلع على الشاشة وصير كوكب من كواكب الشرق؟ وأنا مستعدة أكون شهيدة الفن، بس حقق اللي بدي إياه. في مشاهد بتصير بالحياة كأنها سينما خنطق. حسناء، شارع روكسي. مشان الله تساعدني، الفيلم فيلمك وأنا دائما بلجأ لك، ساعدني الله يخليك. كيف بدي أرفع راسي البلد وأنا قلبي مكسور من جوا؟ بعد 100 سنة، 200، 300 سنة، مين بده يتذكرني أنا؟ مين بده يتذكرني؟ مين بده يتذكر أول بنت سورية بتحط راسها براس الدنيا وبتشتغل أول فيلم بتاريخ سوريا؟ بدي قتلني عن جد يا خسارة. أنا هلأ بح، بعد كل شي صار أنا بح. بس بالأخير الغدر والخيانة بيعملوا التباس، وهذا الالتباس بياخد من روح الواحد وشغفه تجاه اللي بيحبه.